السلام عليكم ورحمة الله. موضوع اليوم كتير مهم وفي عليه كتير ضغط وتضخيم وتأليف. بالحلقة الماضية من هي السلسلة حكينا عن دراسة الخاسر الأكبر، وشفنا كيف انخفض الاستقلاب بعد الحمية، وقلنا أنه إن شاء الله رح نحاول نحصر كل الطرق اللي بتزيد الاستقلاب من خلالها، ونسد كل الثغرات إلى أن نصل إلى أعلى استقلاب ممكن بطريقة علمية بعيدة عن التضخيم. يمكن تكون الحلقة طويلة، لذلك قسمتها لأقسام لأن ما بدي يصير تداخل بالمعلومات لأنها مهمة جدا وخصوصي للمختصين. أول شي رح نحكي عنه لزيادة الاستقلاب هو بيت الداء والدواء، الجهاز الهضمي طبعا. بعدين رح نحكي عن عوامل كتير مثل فقر الدم والهرمونات والجراحة وكتير غيرها. فرح نبدأ بالجهاز الهضمي، وبالأخص البيئة الحيوية اللي كل ما كانت متوازنة أكتر كل ما كان الجسم بحالة صحية أحسن. بتصدق إنه أنت مو أنت؟ جسمك مكون من حوالي 45% فقط منك أنت، من خلاياك، والباقي ضيوف. قال الدكتور روب نايت من جامعة كاليفورنيا: أنت عبارة عن ميكروب أكتر من إنك إنسان. الكائنات الدقيقة اللي عايشة ومتعايشة معنا، هذا المجتمع اللي ما يسمى مايكروبيوتا، اللي أول ما بيحصل عليه الإنسان بيكون من مجرى الولادة عند الأم. الميكروبيوتا هو عبارة عن مجتمع بيضم مستعمرات من البكتيريا النافعة أو ما يسمى البروبايوتيك والضارة والطفيليات والفيروسات وفطور وغيرها. على فكرة، كلمة بكتيريا ارتبطت بالأمراض، مع أنه 1% فقط منها ممرضة، والباقي غير ممرض للإنسان، وإذا ما كان نافع كمان مثل البروبايوتيك. تخيلوا، يستضيف جسم الإنسان ما يقارب 50 ل 100 تريليون من الميكروبات، من بكتيريا ضارة ونافعة وفيروسات وطفيليات وخمائر وغيرها، بما يعادل عدد خلايا الجسم أو ممكن تزيدها بأضعاف ببعض الحالات. لكن الميكروبات صغيرة جدا، بحيث أنها بتشكل 2 ل 3% فقط من وزن الجسم، بخلاف العدد طبعا. طيب، شو مهمة هي البكتيريا النافعة وشو فوائدها والصح والغلط والزيادة بالكلام عنها وتقريبا كل ما يتعلق فيها؟ مثل ما حكينا، في مجتمع من الكائنات الحية داخل الجهاز الهضمي، وفي توازن ومعاهدات بينها، منها الضار ومنها النافع، ولازم يضل هذا التوازن، لأن لما بتضعف جيوش البكتيريا النافعة بتعطي مجال للكائنات الممرضة إنها تتمدد وتنتشر وتسبب الأمراض والإصابات الفطرية والانتفاخ والإسهال والأمراض المناعية والسمنة والاكتئاب وكتير من المشاكل الصحية والنفسية. المشاكل الصحية ماشي، أما معقول كمان المشاكل النفسية؟ شو إلها علاقة بالميكروبيوتا؟ وشو علاقة هالكلام بالسمنة والاستقلاب؟ وجد أنه 90% من مستقبلات هرمون السعادة السيروتونين موجودة على الجهاز الهضمي، مما يؤكد الصلة المباشرة بين الطعام وصحة الجهاز الهضمي والصحة النفسية، بدليل أنه أدوية الاكتئاب اللي بتشتغل على هذا الهرمون السيروتونين من أهم أعراضها هو الغثيان والنفخة والأعراض الهضمية بشكل عام. حتى هذا الشيء بيفسر لحد كبير الشعور بالسعادة عند الطعام. هي النقطة الأخيرة، الشعور بالسعادة عند الطعام، رح أرجع لها، لكن بعد ما نوضح ارتباط البروبايوتيك البكتيريا النافعة والميكروبيوتا التوازن الميكروبي بصحة الجهاز الهضمي. لما المريض بياخد مضادات حيوية، هي المضادات اسمها واسعة الطيف، يعني بتقتل كل البكتيريا اللي بتجي بطريقها، ضارة أو نافعة. أكيد بهالحالة نتوقع أنه أثرت على البروبايوتيك، وبعضنا مجربة لما أخذ مضاد حيوي صارت عنده حالة إسهال شديدة. هاد لأنه الانتيبيوتيك اللي أخده قتل الجراثيم النافعة، فصار عنا حالة عدم توازن ميكروبي بالأمعاء أدت لهذا الإسهال. لما بيكون ما في ألياف كافية بالأكل، وبالأساس هي البكتيريا بتتغذى على الألياف، بده يختل هذا التوازن البكتيري. كمان التدخين وشرب الكحول، عدم الحركة، الضغط العصبي،
عدم أخذ قدر كافي من النوم، كله بيؤدي لقتل هي الكائنات النافعة. شو علاقتها بالسمنة والأمراض المصاحبة للسمنة؟ مو معروف بشكل دقيق، لكن بتجربة نقلوا فضلات امرأة بدينة لأمعاء فأر عادي، وكانت المفاجأة صار الفأر سمين ويعاني من الأمراض المصاحبة للسمنة مثل السكري وارتفاع الكوليسترول وغيرها. حتى انه في انواع معينة من البروبايوتيك كانت مهيمنة عن كل الاشخاص البدينين اللي عملوا لهم اختبار للميكروبيوتا، وفي انواع كانت قليلة كمان عند الكل، معناها الموضوع اساسي. لكن كمان في كتير تضخيم وادعاء. رح نفصل هالشي المرات الجاية، ورح نحكي عن الأطعمة والمكملات اللي بتحتوي على البروبايوتيك وفوائدها وأخطارها والطرق الصحية لأخذها، وفي معلومات كتير بتطمن وبتسعد وتطبيقها بسيط وسهل. أما اليوم صفي إني أشرح المفهوم الأساسي المرتبط بهرمون السعادة وارتباطه الوثيق مع الجهاز الهضمي اللي بيفسر الشعور بالسعادة عند الأكل. الفكرة بسيطة، خلونا نتعامل مع جهازنا الهضمي تماما مثل ما بنتعامل مع الأطفال. جهازنا الهضمي بيفرح لما بياكل، والطفل بيفرح لما بياخد لعبة. لكن إذا كان عند هذا الطفل كتير من الألعاب وعم يجي كتير، بيصير ما بيعود يفرح بالألعاب البسيطة، بده أكتر عدد وأكتر متعة لحتى يحقق نفس السعادة اللي ممكن غيره من الأطفال اللي عدد ألعابهم أقل يشعر فيها. بالمقابل إذا حرمته تماما بيصير يتشبث بأي لعبة بتجي وما يرضى يتخلى عنها. تماما هذا اللي بينطبق على موضوع الهضم والسمنة والاستقلاب عنها. إذا عطيته لجهازنا الهضمي أكل كتير، ترتفع عتبة التحسس لهرمون السعادة، بيقلك هل من مزيد، وبتصير الكميات الصغيرة غير قادرة على تحفيز نفس الشعور بالنشوة والسعادة. لازم تعطيه أكتر وأكتر، وإذا حرمته تماما بنرجع لمشكلة انخفاض الاستقلاب. طيب شو الحل؟ الحل هو مختصر، نحن قوم لا نأكل حتى نجوع، وإذا أكلنا لا نشبع. قوم قبل الشبع بشوي، ودائما حط ببالك إنه اللقمة الجاية رح اشتهي اللي بعدها، واللي بعدها رح تجر اللي بعدها. فمن البداية أول ما يشعر الإنسان بالشبع لازم يوقف، أو قبل الشبع بقليل، يعني ما يشعر أبدا بالتخمة. مع الوقت بتقل كمية الطعام القادرة على تحفيز نفس المقدار من هرمون السعادة. المرة الجاية راح نحكي عن الطريقة الصحيحة للحفاظ على البروبايوتيك أو الجراثيم النافعة، وشو الأخطاء الشائعة اللي عم ترتكب أو اللي عم يتروج إلها. بتلاقوا بأسفل الفيديو روابط للمحاضرة بالإنجليزي وبالعربي، وفيها معلومات إضافية كتير مهمة، وبتلاقوا روابط للمراجع اللي اعتمدت عليها بالتحضير. شكرا لكم، شكرا لاستماعكم.